أصحاب شلونكم زينين. اليوم أعلمكم كيف تنزلون البرنامج لتغيير الصوت. لا رابط تحميل ولا بنسولف ولا مدري شنو، تروحون على سوق بلاي حتى لو عربي ماكو مشكلة، تكتبون MNSD سوف يخرج لكم هذا أول واحد يظهر. انظروا أول واحد، انظروا MNSD هذا هو أول واحد. تضغطون عليه وتضغطون تحميل. حسنا أصدقاء، إذا ظننتم أنني أكذب عليكم فقط نزلوه وانظروا إليه. وشكرا يا أصحاب، ونعود إليكم إلى فيديو جديد مرة أخرى. إلى اللقاء، ولا تنسوا الإعجاب واللايك والتعليقات.